السلام عليكم إخواني وأخواتي المشاهدين، كما وعدناكم دائما بالجديد. المهم إخواني وأخواتي المشاهدين، اليوم جبنا لكم هاد الدويرية. هاد الدويرية راه هي كيف ما تشوفوا معنا، جات في شارع مصلى سيدي يوسف بن مراكش. والمهم قبل ما ندخلوا في التفاصيل ديال هاد الدار، غادي نذكركم اللي بغى يدير شي اعلان مجاني في القناة ديالنا ما عليه الا يراسلنا بالرقم المعروف اللي غادي نذكركم به، اللي هو 06 20 70 00 08. وحنا دابا نقوم بنشر هذا الاعلان المجاني. والمهم كيف ما تشوفوا معنا اخواني واخواتي المشاهدين، هذه واحد الدار في سيدي يوسف بن مكونة من 3 طبقات، وفيها واحد جوج كراجات لتحت، وراه هي مسجله ومحفظه، يعني titre ما عندكش مناش تخاف. والثمن ديالها ثمن جد مناسب، غير 46 مليون. والمهم اللي بغى يجي يشوف بعينيه مرحبا، ما عليه الا يتصل بالرقم اللي غادي نخليه لكم ظاهر على الشاشة، رقم ديال صاحب المحل. وراه الثمن ديالها ثمن جد مناسب، غير 46 مليون، وهذا الثمن غير قابل للتفاوض. وراه جات هي قريبه لشارع المصلى، وراه جات في موقع مزيان، والتحت فيها جوج كراجات يمكن لك دير فيهم شي مشروع. وراه الدار كيف ما تشوفوا معنا خاصها شوية الصباغه، وراه الدار مزيانه والمساحة ديالها 80 متر. والمهم اللي بغى يجي يشوف بعينيه مرحبا، ما عليه الا يتصل بالرقم اللي بغيت نخلي لكم على الشاشة، يتصل بهذاك الرقم ديال صاحب المحل ويجي يشوف مرحبا. والدار اخواني واخواتي المشاهدين، الدار مجلجه وجات في موقع مزيان، خاصها شوية الاصلاحات، ودخل وسكن. والدار مزيانه والمساحة ديالها 80 متر، وجات في موقع مزيان في سيدي يوسف بن في موقع مزيان اللي معروف، موقع اللي معروف بالتجارة ديالو، موقع شارع المصلى، وراه قريبه لجميع المرافق الاساسية. والمهم اخوتي حتى الثمن ديالها ثمن جد مناسب، غير 46 مليون، وراه الثمن غير قابل للتفاوض. والمهم اخوتي ما تنساوش اشتركوا عندنا في القناة وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم ديما الجديد ديال القناة. وشكرا لكم على المشاهدة وحسن المتابعة. وانتم كيف ما تشوفوا معنا الدار من الداخل، راه المساحة ديالها 80 متر، والدار جات في بلاصة زينة، وراه الدار خاصها واحد شوية الاصلاحات ودخل وسكن، يعني خاصك الصباغه ماشي شي اصلاحات بزاف، خاصك الصباغه ودخل وسكن. والتحت ديالها نذكركم التحت فيها جوج حوانت كبار، جوج حوانت يعني تقدر دير فيها شي مشروع. وراه الزنقة كيف ما تتبان لكم هذه هي الزنقة ديالها، وراه الدار جات في واحد الموقع اللي مزيان. وشكرا لكم على المشاهدة وحسن المتابعة، وما تنساوش تتصلوا.